خبري لهذا اليوم عن صانعة المحتوى الجزائرية مايا رجيل اللي راهي متواجدة الآن في المستشفى من أجل العناية اللازمة. تابعوا معي التفاصيل. مايا رجيل راحت لإحدى المطاعم ولما كلات ثم تعرضت للحساسية وأصيبت بالإغماء، رفدوها وداوها للمستشفى. كما شفتوا في الفيديو يعني الشكل تاعها تغير تماما، ولات صفراء ولات في حالة. وعليه وأنا من خلال قناتي نوجه لكم مجموعة من النصائح باش تتفادوا هذا الأمر. أول حاجة نقول لكم التقليل من زيارة المطاعم، ما تاكلوش بزاف في المطاعم، وإذا كليتوا في المطاعم اختاروا المطاعم اللي فيها كل شروط النظافة. هذه النصيحة الأولى. أما النصيحة الثانية، ما تاكلوش الماكلة تاع برا، ما تاكلوش المأكولات الجاهزة، بل كولوا في الدار. الحاجة الثالثة هي أنصحكم بزيارة الطبيب والكشف على كل أنواع الحساسية اللي عندكم، هكا باش المرة الجاية ديروا حسابكم واش تاكلوا واش ما تاكلوش، باش أي ماكلة تاكلوها ما تضركمش لما تكون عندكم اطلاع ودراية على الحساسية اللي عندكم. وفي الأخير نتمنى المعلومات تاعي تكون هذيك بالنسبة لكم مفيدة ونفعتكم. نقول لكم تهلاو لي في روحكم، والسلام عليكم.